هلا، وشلونكم؟ شخباركم؟ يا ربي كل اللي يسمعني بألف خير. بما أنه أنا عايشة بمصر، فمصر بيها هواية أماكن تاريخية وأثرية تعود لآلاف السنين. قررت أروح وأزور هاي المناطق، ومو بس المناطق الأثرية، هواية أماكن. السياح اللي يجون لمصر دائما يقولون أنه ماكو أماكن بمصر، ماكو أماكن حلوة بمصر. فأني ححاول قدر الإمكان أنه أجمع فيديوهات حلوة عن مصر تستحق أنه الواحد يروح لها. وهواية ناس بمصر أصلا قاعدين ومستقرين حالهم حالي، اللي صار لهم سنوات وما رايحين لهاي الأماكن. فأني سويت هاي الفيديوهات حتى أنتم هم تشجعون وتروحون تزوروها. وبداية رحلتي باستشارة أصدقاء نصحوني مجمع الأديان، وكانت نصيحة رائعة وكلش أشكرهم. قررت أروح مجمع الأديان، يكون بالقاهرة وتحديدا بمصر القديمة، مصر التاريخية. لما سألت عنها طلعت أنه المنطقة من أقدم مناطق القاهرة، وسموها مجمع الأديان لأن بيها جامع عمرو بن العاص اللي هو أول مسجد بني بمصر. يعني هذا الجامع اللي إذا تشوفوه عمره تقريبا 1400 سنة، بناء عمر بن العاص لما تعين والي على مصر. وتقريبا بعد 200 متر أكو أقدم الكنائس في مصر. جامع عمر بن العاص أول جامع بنى بمصر. صارنا هواية نسمع عن هاي المدينة، مدينة مجمع الأديان، تجمع 3 معابد: الجامع عمر بن العاص والمعبد اليهودي وعدة كنائس. هسه حنروح عليها، تقريبا تبعد 200 متر من الجامع. هسه حنروح عليها ونشوفها. نبدأ من جامع عمر بن العاص. هاي المنطقة اللي بيها المسجد تعرف إلى اليوم بمنطقة الفسطاط. والجامع مثل ما تشوفوه كبير وواسع على شكل قباب مثل أغلب المساجد الإسلامية. يتميز الجامع بمساحته الكبيرة والموضع الخاص به اللي موجود بنص الساحة إلى اليوم موجود ويستخدم. سقف الجامع يوقف على أعمدة هواية، ما أعرف عددها، بس شكلها منسق ومتساوي وشكلها حلو كلش. طبعا الجامع هذا مقدس عند شريحة كبيرة من الناس، لأنه أول مسجد بني في مصر. وبشهر رمضان وخاصة بصلاة التراويح ماكو أماكن للمصلين، واللي يريد يصلي لازم يجي ورا الفطور على طول. مثل ما قاعد تشوفون هي منطقة سياحية يجولها السواح من هواية مناطق. هسه احنا ماشيين من جامع عمرو بن العاص بمنطقة الكنائس. اكو اكثر من كنيسة هنا، ومعبد بن عزرا اليهودي. هاي الكنائس والدير هسه حنفوت نشوفهم. بس انا مش هدفع جنيه زياده يا محمود. دول من يجون نصورهم بدهم ما خلاص خلصت. هنروح فين تاني؟ كنيسة أبو سرجة. بصراحة هاي الكنيسة يعني
من دون الكنائس اللي شفتها. شقد كنيسة مار جرجس كانت حلوة، بس أني هاي الكنيسة حبيتها أكثر. هاي الكنيسة من أكثر الكنائس اللي إلها شهرة بالعالم. ليش؟ لأنها بنيت فوق المغارة اللي اتخبأ فيها سيدنا عيسى عليه السلام وأمه السيدة مريم لما هربوا من فلسطين، والمغارة موجودة لحد هسه. بعد ما نتفرج على الكنيسة نطبلها. هاي الكنيسة من جوا مساحتها حلوة، مو صغيرة ولا كبيرة، أكو بيها خشب ورخام وأنواع كثيرة استخدمت بالبناء. هنا يوقف الراهب والقديس يلقي كلمته وقت الصلاة. وهسه نطب للمغارة. المغارة داخل الكنيسة إلها مدخل ومخرج بسلالم. هسه داخلين المغارة. باعوا هنا كانت السيدة مريم وسيدنا عيسى يتخبون من الكفار. طبعا التفاصيل جميلة، وهناك من تروحون المكان جميل. والبئر اللي شرب من عنده سيدنا عيسى وأمه السيدة مريم لحد الآن موجود من القرون الوسطى. هاي الأرض جوا هذا الزجاج الأرضية الأصلية اللي صار عليها السيد المسيح. ده كتاب تسبحة قبطي كاتب هو 14 من شهر بشمس نزول السيد الأرض مصر مع ولدته، زوكسولوجية واطس. وده هو هنا. طبعا العربي احنا زمان من زمان جو من حوالي 400 سنة المسيحيين كانوا وحشين في الإملاء، لأنهم هم كانوا عاملين زي الأطفال الصغيرة بيتكلموا بس ما فيش يكتبوا. اللغة العربية احنا كنا نتكلمها بس ما كناش نتعلمها، ما كناش مدارس أصلا. هاي المغارة مكثت فيها العائلة المقدسة مدة 3 أشهر، وصارت كنيسة في العصر الرسولي. الست بربارة. دخلنا هسه المعبد اليهودي بن عزرا. هذا المعبد اليهودي بن عزرا اليهودي قبل 1600 سنة. ما أقدر نصور، ما نقدر ندخل لأن مانعين التصوير، فيعني حندخل بس بدون تصوير. نجيب لكم نحط لكم صور من الانترنت. معبد بن عزرا اليهودي. المعبد للأسف ما أدري ليش الحرس مانعين التصوير بالموبايل والكاميرات، بس احنا حنجيب لكم صور جبناها من النت حتى تستفادون من عنده، ومن تروحون حتشوفون الأشياء اللي من أول من بنى المعبد موجودة لحد الآن. هسه احنا متوجهين على بئر موسى، نجي نسأل الرجال شو شغله. ده بقايا حصن بابليون، الكنيسة معلقة مبنى عليه. هنشوفها ازاي هنشوفها برا. طب فين حصن بابلون اللي هو الباقي منه؟ البئر ده اللي موجود هنا. هو في مية البئر ده؟
كنيسة مار جورجس مثل ما تلاحظون شكلها مميز، بنوها على منطقة مرتفعة كلش، وأكو علم اليونان. هاي الكنيسة اتبنت بالقرن الرابع الميلادي لما كان عدد المسيحيين بمصر يزداد. مدور يختلف عن بقية الكنائس اللي موجودة بالعالم. والغريب إنه تصميمها مستوحى من سفينة نوح. كنيسة مار جورجس بنيت على برج أكو تحته كان برج لحصن بابلون، تهدم وبقى منه جزء بسيط إلى الآن. الكنيسة هاي مميزة أيضا لأن تصميمها مدور مو مثل باقي الكنائس، والغريب أن تصميمها مستوحى من سفينة نوح. وأكو تحت الكنيسة مغارة، يقولون أن القديس مار جورجس كان يحبس فيها ويعذب لأن الرومان كانوا ضد الديانة المسيحية بذاك الوقت. وهسه نتبرع بشي بسيط ونشتري شمعة ونشعلها للسيدة مريم، وأترككم مع هذا الفيديو. هذه الكنيسة اسمها الكنيسة المعلقة، من أشهر الكنائس اللي موجودة بالشرق الأوسط وأفريقيا. صوروا الكنيسة المعلقة تعتبر من أجمل الكنائس بالشرق الأوسط وأفريقيا. بنوها هم على مكان مرتفع فوق برج قديم، والناس من بعيد تشوفها يعني عالية، وما تشوف جواها البرج اللي انبنى عليه، لهذا سموها الكنيسة المعلقة. شوف هاي الكنيسة المعلقة، الناس من بعيد تشوفها عالية. طبعا الكنيسة أكو بيها مقابر وأضرحة هواية لرهبان مسيحيين وقديسين وقديسات. شوفوا هاي الكنيسة من الدرج مالتها من الداخل. أكو معلومة سمعتها وتأكدت منها واستغربت بصراحة. هاي الكنيسة مهمة جدا عند المسيحيين، وعلى مود هيجي أثناء الحكم الإسلامي لمصر الأمراء والولاء ما تركوها تتهدم أو تدمر، لا بالعكس رمموها 3 مرات. متخيلين يعني من ذاك الوقت أكو احترام للديانات والعبادات. آخر ترميم إلها بالعصر القديم كان بعهد الملك الظاهر بيبرس من أيام المماليك. طبعا أكو هواية معلومات ما ذكرنا على مود ما يطول الفيديو، بس فعلا الشخص هنا يحس براحة نفسية، يتذكر التاريخ ويشوفه بعينه، يحاول يربط اللي درسه وسمعه بالحقيقة على أرض الواقع. فعلا أنصح الناس اللي يجون لمصر يزورون هاي المنطقة، وكل المناطق والكنائس والجوامع القديمة مفتوحة للزوار مجانا، ماكو أي رسوم أو تيكت ولا أي مضايقات. أكو شرطة سياحية بس على مود تحمي الزوار. شكرا على المتابعة، وانتظروني في فيديو جديد وقصة جديدة.